عليكم اخوان، قلت ندير لكم هذا الفيديو هذا. اي واحد كيشكك في المنتخب الوطني المغربي، بغيت نقول ليه حنا الكره عندنا هوايه، راه انسان عندنا كره في الدم. شي بنادم تلقى ما لعبش كره 100 عام ويجي يلعب. بغيت نقول الاوناحي شكرا بزاف، شكرا بزاف امرابط، شكرا بزاف حكيمي، دياز، الصيباري، كلكم لعابه، الله يرحم لكم الوالدين، برافو عليكم بزاف. وبغيت نقول لكم انه المغرب ان شاء الله غايدوز هاد فرنسا، وداك الشيء ديال السياسة خاطيني، داك الشيء ديال السياسة والتخربيق. شوف تقولبنا معاهم في 2022، ما غيجيوش يديروا لنا نفس القالب، نبقاو عاوتاني طايحين نفس السيناريوهات. الحكاش السياسه، الحكاش كانوا مستعمريننا، الله ينعل دين موت الاستعمار، والله ينعل دين موت الاستعمار في هذا النهار اللي كان فيه، الله يعطي لدين مو العذاب. كان الاستعمار هو اللي غيخلينا نبقاو بحال ما هكا، الله ينعل دين امهم. وتا شوف ما كاين لا استعمار لا خرا، ما كاين لا كولاسه لا والو، غنتقاتلوا في ال terrain مع دين امهم. حنا راه عندنا فوزي القجع، راه مدرب، راه اكثر من المدرب، ان شاء الله غنربحوهم. مازال غندير لكم فيديو اخر على هذا الموضوع هذا. كل عام وانتم بالف خير، ان شاء الله الفوز فوز المغرب ان شاء الله.